واش 30 مليون تقدر تجيب لينا appartement moyen standing فيها 67 متر في مدينة مكناس؟ هذا هو التساؤل اللي غنحاولوا نجاوبوا عليه اليوم. ودائما مع الشركة ديال العمران، الاخوان كيسولوني بعض الاصدقاء علاش كدير العمران بزاف ولا هذا. العمران عندها في المغرب كامل وعندها واحد المصداقيه، يعني بزاف الناس عندها واحد المصداقيه. ما كنبغيوش نديروا اي شركة ديال زعما ديال l'immobilier اللي ما معروفاش، وهذا باش ماشي غتكون عندها projet ولا جوج. كنقلبوا على شركة اللي عندها المصداقية واللي معروفة في المغرب كامل. d'accord، غنحاولوا اليوم نشوفوا على l'appartement ديالنا اليوم. ها هو الثمن، دايرة 30 مليون وفيها 67 متر. الاخوان، الا كان المعلومات كلها صحيحه، راه 67 mètres carrés ب 30 مليون راه هادي. وباقا واحد النقطة ما متاكدش منها، غنحاول نتاكد منها ونجاوبكم، هي واش فيها الدعم ولا لا. دابا هو راه فيه، كيقول لك راه هو logement social، زعما سكن اقتصادي، سكن اقتصادي، ولكن واش داخل في المشروع ديال الدعم ولا لا، باقي ما عرفناش. غنحاول نسول وغنقول لكم، بغيت نقول لكم شي معلومة اللي ما مأكدش منها. d'accord، ولكن اخوان، شي اخ في مكناس متتبع القناة يحاول يتصل بينا باش كنحاول زعما نسولوه على شي حاجه، حيت انا ما كاينش في مكناس، donc كتحاول تاخذ معلومات ونفيدو بها جميع الاخوان. غنحاول نشرح لكم زعما ال projet. ال projet سميتو هو الكوثر 3، d'accord، كاين في مكناس. voilà، فيه قلنا 67 متر. قال لك هو بعيد 10 دقائق على centre-ville و5 دقائق على المدينة القديمه. d'accord، الحاجة اللي مزيانه في هذا ال projet الاخوان هي راه ال titre foncier راه disponible، يعني تمشي شد مد احمد في البلاصه، يعني تمشي دير visite le bien ديالك، l'appartement ديالك، عجباتك، بان لك داكشي هو هذاك، اقضي الغرض. d'accord، حنا بغينا نسولو على واحد المعلومه، غنحاول نسول عليها، هي واش فيه شروط دعم، حيت الا كان فيه شروط دعم ويبقى ب20 مليون راه تبارك الله راه projet واعر. اخوان، واحد ال remarque كتجيني، كيسولوني الناس، راه انا راه ما كنديرش لهم اشهار، انا كنحاولوا نقلبوا على projets مزيانين ونجيبوهم لكم ونديروا التحاليل، l'analyse ديالهم بيناتنا. داكشي علاش نبغيوكم تشاركونا في التعليقات، باش الا كانت شي حاجة مزيانه نزيدو نتعمقوا فيها، شي حاجة خايبة نفيريفيوها. d'accord، voilà، غنشوفو هما دايرين واحد الشقة نموذجيه، ها هي، هي هذه، ها هي الصورة ديال ال projet من برا، لان قال لك ال projet راه موجود. الصورة ديال ال projet من برا كيبان مزيان. بالنسبة الاقتصادي راه كيكون زعما moyen في ال finition ديالو وفي كلشي، المهم هو البني يكون صحيح وهذا. voilà، نشوفو les chambres كي دايرين. voilà، ال chambre الاول، هذا الصالون، واحدة اخرى ديال الصالون، وال chambre الاولى. voilà، ما دايرينش ال chambre الثاني، ما دايرينش la cuisine وال salle de bain، ماشي مشكل، ماشي مشكل. المهم حنا عرفنا بعدا هاد القضية هادي. غنحاولو نشوفو ال fiche، واحد la fiche دايرينها العمرة باش نتأكدو. ها هي la fiche، ها هي la fiche ديال هاد ال projet الكوثر tranche الثالثة، يعني كاع المعلومات راه زعما راه واخدينها من المصدر الرسمي ديالها. ديما تبغيو تاخدو شي معلومة خدوها من المصدر الرسمي. d'accord، هو فيه جميع المعلومات. الاخوان، ها هي نمرة التليفون اللي بغا يعيط، راه بانت ليا قبيلة هنايا. المهم ها هو العنوان، l'agence ديال مكناس، ها هو العنوان ديالها، وها نمرة التليفون 05 35 46 43 99، والتوقيت ديال العمل. سيرو sur place الاخوان، سيرو sur place، شوفوا واش داكشي هو هداك. اللي زعما intéressé مشروع في مكناس ولا نواحي مكناس، سيرو شوفوا هذا. انا غنوريكم فين جات تقريبا، انا ما عارفش exactement في Google Maps واش هذا. voilà، قلبت في Google Maps، بانت هنايا. زعما كيما قال لك، زعما راه بان لي في centre-ville، انا شفت تقريبا حدا كلشي، وكيبان لك ان راه جيتي في centre-ville، فهمتي، هاد ال terrain، فهمتي، هاد السبيطار، كاين بزاف د الحوايج بانو ليا زعما راك في centre-ville صراحة، يعني ماشي في الخرجة، هذا هو ال centre-ville ديال مكناس، فهمتيني، حداك كلشي زعما الصراحة. oui، راه هي هنا ماشي هنا. d'accord، زعما بان ليا انا راه جاك زعما قريبة لك كلشي، ال terrain، الديور راه كتار زعما في centre-ville، راه كاتبين 10 دقايق و5 دقايق على المدينة القديمة. d'accord، نتمنى الاخوان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. حاول نجيب لكم معلومات، انا المعلومات كنعتمدو في الاول على ال site، mais الا كان طلب من عند الاخوان غنحاولوا نتصلوا ولا نمشيو حتى sur place، راه ما كاينش مشكل، غير هو خصو يكون طالب، فهمتي. الا كانوا الناس ما رياجاوش مزيان مع الفيديو هذا راه ما كاين لاش، يعني الناس غير مهتمين، غير هو هاد القضية ديال. ديال 30 مليون ب67 mètre carré راه مزيانه صراحه، ومع العمران راه مزيانه صراحه. اخوان، هذا هو النهاية ديال الفيديو، نتمنى يكونوا خير وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم و les remarques ديالكم باش نزيدو نحسنوا المحتوى ديالنا. شكرا، الله يعاونكم.